خلينا نشوف المفاجأة التانية ونرجع نكمل. Lieber Mohamed, ich gratuliere dir und wünsche dir alles, alles Gute auf deinem großen Weg mit einem der tollsten und besten Clubs Ägyptens mal durchzustarten. Du hast eine Menge gelernt, du weißt, wie es funktioniert, du warst ein toller Fußballer und jetzt kannst du allen beweisen, dass du noch ein viel besserer Trainer bist. Ich denke an dich und drücke dir aus der Entfernung in Deutschland ganz fest meine Daumen und werde es ab jetzt ganz, ganz doll verfolgen. Lass es dir gut gehen. فيلي كرونرد كان بيلعب ظهير يمين، كان سريع جدا، رايح جاي رايح جاي. طيب هو الماني، والده الماني ووالدته روسيه. هو حاليا شغال مدير التسويق في في في, في موسكو، يعني في فرقه كبير لوكوموتيف موسكو. طيب يعني مفاجأتين حاولنا على قد ما نقدر. جميله جدا. لا بالعكس، ده انتوا رجعتوني حاجات كتير جدا، وده دليل على ان يعني فعلا قناه احترافيه، والبيت الكبير فعلا اللي هو قدر يحتوينا كلنا دلوقتي ويحتويني انا شخصيا. ايوه. واكيد المفاجآت دي كلها بتسعدني وبتسعد اكيد يعني الناس، كل الناس اللي يا رب يعني دايما. لا هايلين ما شاء الله عليكم، شاكرين جدا بجد يعني. ربنا